نهنيك، السيد الوزير، على الجرأة ديالك، هاذ الجرأة اللي بالفضل ديالها قطعتي الصلة مع مجموعة من البرامج ديال الوزراء السابقين والحكومات السابقة، وحيدتي الباشلور وحيدتي الأنوية الجامعية، وقلتي لنا غادي تقرب لنا الجامعة، الطالب يمشي للجامعة ماشي الجامعة اللي غتجي، فلا الطالب جا لعند الجامعة ولا الجامعة مشات عند الطالب. اليوم الجامعة المغربية الترتيب ديالها، وهاذي كنهنيوك عليها كذلك، 154 درجة رتبة، بقى لنا غير واحد الشوية وبهاذ الطريق اللي غاديين فيه مع هاذ التصعيد اللي كاين اليوم مع كلية الطب والطلبة، هاذيك 2 د المراتب غادي نخرقوها وغادي ندوزوها، إن شاء الله، وغادي نوصلو للمرتبة وغنتربعو في المرتبة الأخيرة. المسألة الأخرى اللي بغيت نهنيك عليها، السيد الوزير، هي هاذ الاستباقية ديالك والنجاعة ديالك والتسريع في حل المشاكل. اليوم تتقول لنا بأنه في ظرف أسبوع جلستو مع الطلبة وحليتو معهم جميع الملفات العالقة، مع العلم أنه هاذ المشكل تحل من دجنبر 2023، 6 شهور وهو مستمر ما كاينش.